السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ العنوان: مضيق هرمز وتحذير تراب لسبع دول۔ لقد حذر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب 7 دول بسبب مضيق هرمز. ومن الجدير بالذكر أن الرئيس الأمريكي قبل 3 أيام قد طلب من الصين واستراليا واليابان وكوريا الجنوبية وغيرها أن تعين سفنها العسكرية حول مضيق هرمز، ولكن هذه الدعوة قد رفضتها تركيا واستراليا واليابان، بينما قالت كوريا الجنوبية إنها ستفكر أولا ثم تعطي جوابها. وبسبب هذه الموضوع حذر ترامب اليوم مرة أخرى هذه الدول وقال: سنرى من يساعد في هذا الأمر ومن لا يساعد. ومن المعلوم أن إغلاق طريق مضيق هرمز قد بدأ يسبب نقصا في النفط في جميع أنحاء العالم.